Coach Elie Zewen, coach boxing، بتعرفوه ب Tristar Gym. Mark is our heavyweight number 1 contender بال Middle East بال mixed martial arts، ومن ابطال العالمية بالساندا، كونغ فو ساندا كمان. فنون قتالية مختلطة. صح. شربل دياب من ابطال ال boxing، بطل لبنان بال box وبسلاح ابيض وبال MMA، وكمان من ابطال الدولية كمان بهول ثلاث العاب. so عندكم heavyweights اليوم جبنا لكم اياهم. انا احنا قلنا لانه كنا ضاربين حساب انه نسيم بده يجي علينا من ورا، بقى قلت انا لا ما في، خليني. طيب نحن انا وعباس بنتفرج اليوم. بنجيب قوة، انا عايز اتعلم box عشان بنجيب القوة الضاربة اليوم، فجبنا المليلات اليوم معنا. حلو. خليهم على حولي احسن، هوديك راحوا قدام. 1 2. يلا حنان. اجي اجي. فينا نشغل شوي على هيدي. ايوه. انت بتعرف شو قصة هودي؟ اخر شيء ذكرني بس. ال position تبعي بتكون اجري الشمال دائما اكيد هي عم بتعين على نص الشخص اللي انا عم بشتغل انا وياه. okay؟ هيدي الادمانيه بنسميها jab. هيدي بنسميها cross jab. بس كون عم كب jab cross، هن punches او boxing، كون عم باخذ فيهم distance، يعني عم بجيب فيهم distance. اكيد ما في اذا انا كنت هون كب jab cross. okay. ليكو قديش قريب عليه، so بده يستعمل punches ثانيين اللي هن uppercuts او hooks. يعني بيعمل كروشيه ايده 90 درجه وبفوت بخصرته. هيدي رح تشتغلي معي، بس بدي اجيب، بس اجيب ال pads. okay. هب. حتى ال jab تبعك ليك كيف بدي اياه. 1 هب. انتبهتي؟ يلا. يعني انت ليك الفرق، انا بايدي مثلا هذا target، ليك شو عم تعملي انت؟ عم تعملي هيك. 1 2. لا، 1 2. صح. بتلفي خسرت ايدك، خسرتك لجوا. 1 اي 2. okay. 1 2. okay. 1 2. okay. هب 2. هلا بدنا نعمل شغله. 1 هي وعم ترجع هي بتكون طلعت هيدي. up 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 up. اثنين. لا هيدي give me 10. لا اثنين، بعمل 1 2. يلا ready؟ Go. 1 2. okay. Up up. okay. okay. حسيت رح اضيعه. شمالي انا انا هون. Rotation بخسرته. يعني طلعي اذا بتحط له اياها هون ما بتبرم خسرته. okay. To not work. ما بيقدر يسيبه، ما بيقدر يخلق okay impact قوي عليها. بده يفتح اجره ليقدر يكون عنده 100% فوته بخسرته. So بس اول شغله بدي اخذ، ايه، مش لفوق، مش لفوق، تسكر وتفتح مع خصرتك، بتفوت لجوا، خصرتك بتفوت لجوا. Okay. لا كنت بدي رح نعملها مع بعضها معه. Slowly مارك، فرجيني اياها. 1، انتبهتي؟ انا مش لابسه ومش مع بدي شغله منك بس تنطي مثلا، يعني كيف ال reaction، ردة فعل ال pads على اجرك رح ترجع هي تساعدك ترجع تاخذي محلك. يعني up، انتبهتي؟ Go، ترجع محلك. Okay. بس هذا، يلا يلا، 3 2 1، go go، 3 2 1. بتحط ال hook. Go. هيدا فوتي بخصتك. 3 2 1، good job، good job. سكر لك ال hip ك boxing. ايه. بس سكر ال hip تبعك. Straight round, it's a round kick لجوا. بعد اكثر اجريك left. okay 1 2 good، هاي good job مروان، الحقه شربل الحقه، good job، this is it. شفت صرت balance. طيب up، good job. donc لا هيك اخر وحده عملتيها لبرا. okay good job. بطل شيل صباتك. ايه هلا بدي اياك تعمل مع jab. يعني مع كل مشية jab. okay. Good job. هلا one more time. هلا بخلص هيدي بكره بنعملها. رح نرجع نعملها بعدين left. okay. بس لك شغله، اذا انا واقف هون عملت هيك ما في. حنان نفسي. زيفة اضرب من ولا هيك مو غلط. okay 1 طلع 2 بمشي مع هاي. Good job. زين. okay ليك طلع زيان. احسن شو دختي؟ اكل منيح اليوم؟ هلا زدت شوي stress عندكم لانه عملنا زوين يعني. اسمه إلي زوين. عن جد؟ زوين يعني. برافو يا نسيم، عن جد برافو، good job. انا فهمت. ايه بتفهمي، خاطر نحن نحكي مع بعضنا كيف كيف. عادي، ما فيش مشكلة. كيف كيف؟ طب هلا انا عندي سؤال هيك بدي اسالكم اياه، عبالي اعرفه هيك. تعرفتوا شوي على ال boxing، kickboxing، martial arts كلها، يعني قد ايه هلا رح تطلع برات الاكاديمية، قد ايه منكم بحس حاله انه لا بده يرجع يكمل يتمرن؟ حلو كثير. لل fitness لل انا حبيت ال fitness بجد. انا نفسي بس مش عارف. هذا حسب الاصابة. انا بس اذا بعيدة بعيدة، انا قد بعيدة. ايه بتحسوا انه لا، انه هيدي شغله لازم بدي اكملها، عبالي ارجع اكمل اعملها؟ حلوة كثير. كان stress وهيك حلوة. كان عبالي أعرف. صح. عبالي بعتقد هلا عم تخبط عالم، يمكن هلا صار ب show ثاني عم تعمل martial arts. فرجيناكم مارك ومرناكم كل عباس شيء. الوحيد اللي ما لعبش، خليه سمعونا شيء. بالضبط، نحن يلا تعبانين. عباس، انا ماشي cross jab، cross jab، ماشي واحدة. هيك انتم تعبانين. يلا مروان، يلا يا عباس، يلا. واحدة اوف. يلا عباس. والله تطلع منك حلوة. عم بفكر فيها، عم بفكر فيها. يا شو بدنا نقول؟ اوف. انا بقول رح يطلع شيء حلو. أوف، جبلنا بدمنا تراب وجبلنا مهما الدهر غضبات وجبلنا، جبلنا جبلنا بدمنا تراب وجبلنا مهما الدهر غضبات جبلنا، جبلنا نبقى هون، نبقى هون وما بنترك جبلنا. تراب الأرز أغلى من الدماء. هيدي فقعتنا cross cross من هون تبع من هون تبع اللي صرنا هيك نحن منطربين.